مرحبا معلم. اهلين. لو سمحت اعطيني Red Bull بارد. شو بدك؟ Red Bull بارد. اشربك شغله احسن من ال Red Bull. ساوي له كوكتيل. في Red Bull. كوكتيل مو على كيفك. شو كل هذا؟ شو كل هذا؟ انا ما طلبت شيء من هذا على فكرة. ما حادفع. عم فرجيك شو في عنا بالشلال السوري، بدك تاكلهم كلهم وبدك تدفع. والله شيء بشهي، ما حادفع انا. شو هلا ما خلصت؟ شو انا متمزمه؟ هيك الواحد بيشرب؟ شو يعني؟ وين اختفت الكاسة؟ هيك الواحد بيشرب على السريع، بدنا نسكت. لك سمعتوا لي اخر خبر؟ مطعم الشلال السوري عامل خصم 25% على كافة المينيو من تاريخ 24/10 لنهاية شهر 10. سلام.